يصطادون العقارب ثم يجففونها على الشمس بعد قتلها ثم يحرقونها، وأخيرا يستنشقونها. لكنها ليست الطريقة الوحيدة المعتمدة، فمنهم من يحرقون العقارب على الفحم وهي حية، والجزء الأهم في العقرب هو الذيل الذي يحتوي على السم، وآخرون يفضلون طحن ذيل العقرب بسمه وخلطه مع التبغ ثم تدخينه، ومن بعدها الانتقال من الواقع إلى عالم آخر. بينما يحاول العالم أجمع الهروب من العقرب وسمه، فهؤلاء يدفعون المال من أجل الحصول عليه، ليس لأغراض طبية، وإنما كبديل عن الممنوعات. عملية بسيطة لا تحتاج إلى معدات أو أدوات، ولا حتى هناك رقابة عليها. يمكن لأي شخص أن يقوم بها في جنوب آسيا، لا قوانين ولا شرطة ولا هم يحزنون. فكل ما يحتاج إليه الناس في باكستان هو حرارة مرتفعة من أجل رحل صيد غريبة يعودون منها بالرخيص والمتاح والمفضل، حتى أنهم ابتكروا طقوسا خاصة عند اصطياد العقارب وتدخينها. وما أن يبدأ المدمن سهرته على تدخين العقارب، وخلال ثوان معدودة يحمر وجهه ويسيطر اللون الأحمر على عينيه وكأنما بركان بداخلهما. للوهلة الأولى قد تعتقد أن هذا الرجل يشرب الخمر منذ يومين دون توقف، لكن الحقيقة أنها البداية فقط، وما أن تبدأ الرائحة الكريهة بالانتشار في الأرجاء حتى تبدأ رحلة الألم. يقال إن أول 6 ساعات تكون مؤلمة جدا ريثما يتكيف الجسم مع المادة، ثم تستمر النشوة ل10 ساعات أخرى. هنا ينتقل الرجل إلى عالم آخر، عالم كل شيء فيه يرقص، الطرق والمركبات وحتى النجوم. إدمان خطير للغاية لجأ إليه الأهالي في باكستان وأفغانستان بعد التضييق الكبير من قبل رجال الشرطة على الممنوعات وارتفاع أسعارها، فبدأت رحلة البحث عن حلول، وكان العقرب هو الحل المثالي، والذي يعتبر من أخطر أنواع الكيف في العالم لتأثيراته الكبيرة على الجسم. يسبب الهلوسة في المرحلة الأولى، ثم فقدان للذاكرة على المدى القصير والطويل، ومن بعدها اضطرابات في النوم والشهية، وفي النهاية يسيطر الوهم الدائم على عقل الإنسان. لن يتمكن بعدها من التمييز بين الواقع والخيال. انتشرت هذه العادة في دول عدة في جنوب آسيا، واكتسبت شعبية كبيرة في باكستان، خاصة في إقليم بيشاور خيبر باختونخو شمال باكستان. لا توجد إحصاءات رسمية ولا أبحاث دقيقة حول عدد المدمنين حول العالم، وحتى اللحظة لا توجد أي قوانين تمنع أو تحرم تدخين العقارب. وبينما يدخنونها في باكستان، فإنهم في الهند يلجؤون إلى طريقة تعد ضربا من ضروب الخيال، وذلك بتحقيق النشوة من خلال إحداث صدمة، والمقصود بالصدمة لسعة العقرب، أو كما يسمونها بلسعة المتعة. يدفعون ما بين 100 و150 روبية لكل لدغة. أما في مناطق أخرى فيلجؤون إلى السحالي بعد تحميصها وطحنها إلى مسحوق ناعم، ومن ثم خلطها مع أحد أنواع الممنوعات، ليحققون بذلك شعورا فائقا بالنشوة، لكنها في المقابل قد تؤدي إلى التسمم المفرط ومن بعدها إلى الموت. يعد إدمان العقارب من أخطر أنواع الإدمان في العالم، لأن المرة الأولى لن تكون الأخيرة، ومن بعدها تبدأ رحلة طويلة قد لا تنتهي إلا بالموت. فهل سمعت عن هذا النوع من الإدمان من قبل؟ وكيف تفسرون عدم وجود دراسات أو أبحاث رسمية وقوانين رادعة لمدخني العقارب؟ وإذا أردتم معرفة المزيد حول هذه المواضيع، أخبرونا ذلك بالتعليقات.